السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. بالنسبة للفيديو ديال اليوم هو تتمة ديال تصحيح الامتحان الوطني نموذج تجريبي 2020. كيف ما شفتوا سبق لينا في الفيديوهات السابقة درنا التصحيح ديال التمرين الأول اللي فيه المتتاليات، من بعد نقزنا التمرين الثالث تنعاودو نرجعو ليه ودزنا التمرين ديال حل المعادلة. بالنسبة للتمرين الثالث توقفنا في السؤال 3، احسب النهايات. غنحاولوا نجاوبوا على هاد النهايات ونبسطوا هاد التعابير ديال طريقة حساب النهايات وكيفية التبسيط ديال التعابير اللي كتكتب على شكل اكسبونونسيال وداخله فيها الاليه كيفاش غنقدروا نبسطوها. على بركة الله نبداو بالسؤال ديال ثالثا، احسب النهايات. النهاية اللي عطاونا هي هادي. نديرو تذكير واحد النهاية عندنا في الدرس، عندنا الليميت مادام عندنا هنا بليس لانفيني وعندنا الاكسبونسيال، نديرو تذكير ديال واحد النهاية عندنا في الدرس كتكتب على شكل اكسبونونسيال دو اكس سور اكس على بويسونس ان، هادي كتعطينا بليس لانفيني. غنأطروها هنا ونشتغلوا على هاد النهاية اللي لقينا، وتقدر تطيح لينا شي حاجة كتكتب هكا ونقدروا نخدموا بها. إذا بالنسبة لهنا إلا عوضت هنا غتعطينا هنا بليس لانفيني، وبالنسبة لهنا نزيد هنا تذكير ديال ليميت ديال اكسبونسيال دو اكس هي بليس لانفيني، من اكس تؤول بليس لانفيني. إذا هنا بليس لانفيني مع الموان غتعطيك موان لانفيني. بليس أو موان فورم انديتيرميني، الشكل غير محدد، ياك مزيان. يعني هنا خصنا نقلبو لها على المعالجة ديالها، نرجعو نكتبوها هنا بليس لانفيني 3 اكس. الطريقة اللي غنستعملو هنا هي تعميل، غنعملو باكس باش نطيحو في هاد الحالة هنا، هي الليميت ديال اكس طونفير بليس لانفيني. إلا عملت هنا باكس تعطيني 3 ناقص اكسبون دو اكس سور اكس. إذا لدينا الليميت ديال اكس طونفير، نحسبو هاد النهاية بوحدها ديال بليس لانفيني اكسبون دو اكس سور اكس. إلا لاحظتو هنا على بويسونس ان ماشي اكس. إلا لاحظتو هنا كاين واحد التشابه بينها، غير هنا على بويسونس واحد، ياك في هاد الحالة ان تساوي واحد، شحال غتعطينا بليس لانفيني. إذا هنا هاد النهاية تعطينا بليس لانفيني مع هاد موان لانفيني، وبالنسبة لإكس هي بليس لانفيني. إذا نعوض هي بليس لانفيني. بالنسبة للمداخل الأقواس قلنا هادي تعطينا بليس لانفيني مع الموان هي موان لانفيني، ناقص في زائد في ناقص كتعطينا موان لانفيني. إذا الليميت ديال هاد النهاية تساوي موان لانفيني. بالنسبة للنهاية الأخرى، ليميت ديال إكس طونفير زيرو إكسبون دو إكس بلس أن ناقص أو سور إكس. إلا عوضنا هنا غتعطينا هنا زيرو، نديرو تعويضات تعطينا هي زيرو زائد واحد ناقص أو على زيرو، ياك. إلا حسبنا مزيان غتعطينا هي أو موان بالنسبة لإكسبون ديال أو واحد هي أو ناقص أو على زيرو هي زيرو على زيرو، فورم انديتيرميني. يعني خصنا نقلبو لها على الشكل العلاج ديالها. نرجعو نكتبوها ليميت ديال إكس طونفير زيرو. بالنسبة لهاد هنا غنطبقو واحد القاعدة، موان أو سور إكس. عندنا إكسبون دو أ بلس بي هي إكسبون دو أ فوا إكسبون دو بي، ياك. غنحاولو نطبقو هاد الخاصية هنا، الليميت ديال إكس طونفير زيرو هادي غتعطينا إكسبون دو إكس فوا إكسبون أو، هي إكسبون أو هي واحد ناقص أو على إكس. هنا كاين واحد أو عامل مشترك، ليميت ديال هنا زيرو غنعملو بأو غتعطينا هي إكس موان زان سور إكس. عندنا واحد الخاصية في الدرس، ليميت ديال إكس طونفير زيرو ديال إكسبونسيال موان أو سور إكس هي شحال؟ هي واحد. إذا بالنسبة لهادي اللي غتعطينا واحد غتبقى لنا أو تساوي أو، هادي غتعطينا واحد خاصية مباشرة في الدرس، وبالنسبة لهنا غتعطينا أو. ندوزو رابعا، بسط التعابير. دائما الامتحان الوطني كشكل نموذجي 2020. عطاونا هي إكسبونسيون إلين دو ألفا زائد إلين 3 إكسبون دو ألفا زائد إلين أن سور تخوا موان إلين ديال إكسبون دو على بويسونس ألفا. عطانا هاد التعبير قال لي نبسطوه. نقدر نكتب لكم الخاصيات اللي نقدروا نستعملو هنايا.
عندنا إكسبون ln دو أ هي أ، عندنا ln ديال ديال أ في بي هي ln دو أ زائد ln دو بي. نشوفو إلا كان غنستعملو خاصية أخرى، وعندنا ln ديال أ سور بي تساوي ln دو أ موان ln دو بي. هادشي لي غنستعملو هنايا. عندنا إكسبون ln دو أ هي أ، هي لي غنستعملو هنايا. يعني هنا شحال غتعطينا نطبق هادي في هاد الحالة أ هي ألفا، يعني غتعطينا ألفا. بالنسبة ln ديال 3 فوا أو على بويسونس ألفا، يعني بحال عندنا جداء، عندنا أ فوا بي، غنكتبو على شكل أ زائد ln دو أ زائد ln دو بي. بالنسبة لهنا عندنا أ سور بي، يعني أ سور بي هنا غنديرو ln دو واحد ناقص ln دو 3، يعني ملي كتكون عندنا كسر كيولي ناقص هنا، ملي كيكون جداء كتولي زائد هنا. بالنسبة لهادي غنطبقو على هادي ونلقاو التبسيط في الأخير. يعني هادوك الخاصيات خاصهم يكونو محفوظين، وخاصك تعرف الطريقة ديال التوظيف ديالهم. إذا أ بالنسبة نعاود نكتب العلاقة، عفوا هنا إكسبون ln دو ألفا زائد ln 3 أو على بويسونس ألفا زائد ln دو أن سور 3 زائد هنا كاين ناقص ln دو أو على بويسونس ألفا، يعني هنا كيفما قلنا هي ألفا زائد هنا عند الشكل جداء نديرو ln ديال 3 زائد ln ديال أو على بويسونس ألفا. مزيان. بالنسبة لهنا هي كسر، يعني نديرو فرق ln دو واحد ناقص ln دو 3، هنا كاينة ناقص نعملو بناقص، نكتبها مباشرة ln دو على بويسونس ألفا هي موان ألفا. إلا لاحظتو أن ألفا موان ألفا غتمشي ياك، هنا كاينة موان تخوا غتمشي. وبالنسبة لهنا ln دو واحد هي زيرو، وبالنسبة ln دو أو غتعطينا نطبقو على الخاصية هي ألفا. إذا أ تساوي ألفا. بالنسبة لبي نفس الشيء غنبسطو هاد العبارة اللي عطاونا إكسبونسيال تخوا سينوس أس 2 دو إكس، هنا أس 2 فوق السينوس مقسومة على إكسبون موان تخوا الكوس أس 2 دو إكس فوا أو موان ألفا أو على بويسونس 2. هنا نفس الشيء عندنا نعتبرو هذا كامل هو أ وهذا بي. ملي كتكون عندنا جداء كيكون عندنا أ فوا بي كنديرو ln دو أ زائد ln دو بي. مزيان. إذا هنا غنديرو بالنسبة لهنا هي ln أو بويسونس تخوا سينوس دو سور أو موان تخوا الكوس أس 2 دو إكس زائد ln ديال أو موان 2. مزيان. بالنسبة لهنا عندنا كسر، ملي كتكون عندنا كسر كنديرو الفرق، هي ln ديال أو تخوا سينوس أس 2 دو إكس ياك على ناقص هاد في المقام إكسبون موان تخوا سينوس عفوا هنا الكوس أس 2 دو إكس. عندنا الخاصية ديال ln دو على بويسونس ألفا فهي ألفا. إذا هنا ألفا في هاد الحالة هي موان 2 تعطينا هي موان 2. ln دو أو كتعطينا ألفا، ln أو على بويسونس ألفا كتعطينا ألفا. ندير التذكير ديال هاد الخاصية هادي، ألفا تساوي ألفا وعندنا أو على بويسونس ألفا تساوي ألفا، يعني فما كتكون ln أو ألفا كتعطيك ألفا و إكسبون أو ln هي تعطيك ألفا. إذا هنا تعطينا هاد القيمة هي 3 سينوس أس 2 دو إكس، بالنسبة لكاينة موان، بالنسبة لهنا ألفا في هاد الحالة هي 3 كوس أس 2 دو إكس ناقص 2 موان غتعطينا بلوس هي 3. إلا كتلاحظو أن هنا كاين 3 عامل مشترك، سينوس أس 2 دو إكس هنا موان كيفما قلنا بلوس الكوس أس 2 دو إكس موان 2. إلا كيفما كتعرفو أن هذا كتعطينا دائما واحد، هاذيك هي 3 ناقص 2 وفي الأخير النتيجة اللي غنحصلو عليها هي 1. من بعد غادي نشوفو التصحيح ديال الدالة ديال الامتحان الوطني دائما التجريبي 2018. ما تنساوش دائما ديروا جيم الفيديو وشاركونا في القناة وبارطاجيو. شكرا للمشاهدة.